اللي متجوز ككماليات وقت ما الموديل بتاع الحاجه بيقدم هندور على موديل احدث، هندور على حاجه يعني زي ما انا متجوز كنت متجوز واحده حلوه، طب ما اتجوز بقى واحده صغيره بعد ما انا كبرت عشان التانيه الحلوه ديت موديل قدم. وهي هتاخدك ليه؟ علشان حاجات كتير. في واحده ممكن تاخد واحد علشان خايفه يفوتها القطر، علشان مستوى اجتماعي مختلف، علشان تغيظ حد. في اسباب كتير تخلي واحده تتجوز واحد اكبر منها. ايه حكايه القطر؟ ايه القطر اللي هيفوتنا؟ ده القطر اللي بيفوت فوقينا بقى لما بنتجوز. ايه القطر ده؟ القطر ده اللي هو الاهالي الفكره اللي بتزرعه في دماغ البنات، اللي يفوتك القطر، او اللي هي البنت القويه اللي مش مستعجله على الجواز، اللي بتحقق اوريدي ذاتها، اللي الجواز مش هيجي يكملها ولا هيعمل لها حاجه زياده، بيقولوا فاتها القطر. حاجه نعايرها بقى بيها لما تبقى هي حاسه ان هي قويه كفايه، مش محتاجه حد يكملها، محققه ذاتها، محققه احلامها، يبقى فاتها القطر. ما احنا لازم نلاقي حاجه ندوس عليها. والقطر بيفوت الستات بس ولا بيفوت الستات والرجاله؟ لا، احنا في مجتمع ذكوري، القطر بيفوت الستات بس. الراجل لو عنده 40 سنه هتلاقيه بيتارجت واحده عندها 25، ويقول لك على اللي عندها 30 دي ايه؟ كبيره مش هتخلف. فلا، انا عايز واحده صغيره.